السلام عليكم من جديد من جديد من جديد. هذا ثالث فيديو لي بالقناة حاليا. اذا تلاحظون شيء مختلف، اليوم عندنا ثلاث اختراعات. بنهاية المقطع راح اشوفكم شيء، فلا تطلعون رجاء، مو بس تشوفون الاختراعات. هذا هو، اليوم عندنا اختراعات، ثلاث اشياء تفيدك بال survival. اول شيء بلوكات اللانهاية، تنزل هيك وتكسر، كسر وانت لا تخاف، ما تموت، ضل كسر، بس ديروا بالكم لا تطلعون على النار، طلعوا من النار وكسروا. كيف نعمل هذا الاختراع؟ تيجي تحفر block، اربع بلوكات، واحد، اثنين، اربعة. نكسر على البلوكة، شو نضيف؟ نضيف منها اللافا وبعدين تضيفون الماي، طبقة الماي، فيصير على هالشكل. تجون وتكسرون على راحتكم. بعد هذا هو، تأكدوا انكم كل شيء ما يصير لكم. الاختراع الثاني آلة حماية لبيتك. تجي وراك وحوش ما ادري ايش قد، تجي تركض تركض، بوف، يعني هيك راح تضمن سلامتك وبهالاختراع. اخ عيني، اخ عيني. كيف نعمل هالاختراع؟ مرة سهل وبسيط. اولا نجي نسوي بلوكة منا وبلوكة منا، بحيث انه تكون على اشكال اربعة، واحد، اثنين، ثلاثة. اعتذر، واحد، اثنين، ثلاثة، اربعة. نجي نخلي لنا هذا منا واحد ومن هنا واحد، ونجي نخلي هذا اللي هنا، فيصير على هالشكل. ولما يصير على هالشكل نجيب اذن الاثنين. لما نجيب الاثنين، ادرون اذا اكو صوت بالخارج، ترى مو بالسالفة، يلا نحطها حاليا. نجي نخلي هذا هنايا، ادرون يمنا خطار، فيعني ادرون يمنا خطار حاليا، فيعني راح تلاحظون شوية صوت. هسه حاعمل تخفيف الضوضاء. تجون تقسمون المجموعتين، 32 هنايا و 32 هنايا. انا حاب اقول لكم انه تقدرون تخلون اي نوع من السهام، مو الا هذا نوع، بحيث انه واحد حيجواكم. ولك ليش تضربنا؟ غسل غسل. عندنا اختراع الثالث، تقول شوي الرابع. هذا الاختراع كلش مفيد كلش بالسيرفرات. هذا آلة مال رمي السهام، هذا مفيد بال PvP والمدري شنو بعد. اشتغل عمل، تخلون هنا redstone وتاخذون سهام هنا بالنص. طبعا عندي وايد redstone، شو تسوون؟ تجون تخلون هنا redstone هنا حيقوم يشتغل، ما حد يبقى عايش بعد. هذا هو، انتم فزتوا. كيف نعمل الاختراع؟ هذا اختراع كلش مبسط وسهل، ان شاء الله تفهمون الشرح بسرعة. طبعا انتم تفهمون لان انتم ابطال واريدكم دوما ابطال. تجون على مقدار واحد، اثنين، اعتذر. نجي نخلي شمعة ال redstone، وهنا شمعة ال redstone، نجيب هذا ونجيب هذا على الشكل هذا، ونخلي هذا هنا. نضيف الاسهم هم نفس العادة، اي سهم تريدون. تجون تخلون هاي اللي فوق هنا وحدة وهنا وحدة وهنا وحدة، ومثل توقفون انكسروا بس هاي الوحدة بالنص، وهذا هو وقف. ايه ما بكل شيء لاق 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 ثقيل. شو راح نسوي هسه؟ كل اللي راح نسويه احنا، قلت لكم اشوفكم اختراع، هسه اشوفكم اياه. لا تدرون قولوا لي بالتعليقات اذا تريدون او لا. انا انزلكم اياه بالمقطع الجاي. كل اللي عليك تعطينا like و subscribe ودعم هالمقطع. حنشوف على هذا الاختراع، راح اشوفكم اياه هسه دقيقة. هذا اختراع طبعا يكون على شو اسمه، على ال command block. بس طبعا هذا الزر شو راح يصير؟ شوفوا، انتبهوا، عدة كاملة من ال diamond والسيوف والذن الشغلات، تجي انت كلها عليك تلبسهم صح هيجي، وهذا انت هو PvP. هذا هو كان المقطع مالتنا كله اليوم. اعطونا like و subscribe وتعليق مرة رهيب واقتراحاتكم، انا مستعد اقبل اي اقتراح، ومع السلامة.